حقك عليا يا ابراهيم، انا مش عارفه هو ليه بيقف ضد سعادتنا. حقك عليا. انت ما تعرفيش ان حبك غيرني وغير وجداني كله. ده انت في قلبي من جوه، انت عينيا اللي بشوف بيها، انت النور اللي ما اقدرش استغنى عنه. انت مفكرني يا ابراهيم؟ انا اعرف انا ايه يا ابراهيم؟ انا بقول ايه يا ابراهيم؟ انا بفكرك ايه؟ انت عمال تمسك ايديا وتحسس. ايه يا ابراهيم؟ هو انا اتكلمت ولا عملت حاجه لسه؟ انا بعبرك. انت لسه عايز تتكلم يا ابراهيم؟ ايه يا ابراهيم؟ مش بعبرك. ايه يا ابراهيم؟ ايه يا ابراهيم؟ مش بعبرك. انت مفكرني يا ابراهيم؟ مفكرني بنت جمالات يا ابراهيم ولا ايه يا ابراهيم؟ لا انت مش بنت جمالات، ده انت ام 44. ابراهيم نعم. ايدك ما تمدش عليا تاني يا ابراهيم. هو حد يستجري يمد ايده يا ابراهيم؟ نعم. هوريك الوش التاني يا ابراهيم. لا انا ما اقدرش. انا محدش بيحسس لي يا ابراهيم. عارف والله انت راجل و100 راجل. ايوه كده يا ابراهيم. ايوه. قول بقى كمل. اكمل ايه؟ هو اللي انا شفته منك شويه ده انا شفته منك بس، ده انت فوق راسي من جوه. انت اللي في قلبي. لا مش همسك. ان كنت انت اللي هتمسك انا موافق. ماشي يا ابراهيم. ايوه. ايه يا ابراهيم؟ يا انت الحنيه كلها، ما اقدرش أيوة استغنى عنك. ايوه يا ابراهيم. ما اقدرش استغنى عنك خالص. انت بتمسك ايدي تاني يا ابراهيم. مش ايدي يا ابراهيم قلت لك دي مش بتاعتك يا ابراهيم. امال بتاعت دي مين؟ بتاعت اخوك يا ابراهيم. بتاعت اخويا مين؟ بتاعت اخوك. لا ده انت اللي في قلبي من جوه. اخويا مين؟ ده مش اخوي، ده انت خلاص يا عينيا، إبراهيم، ساعدت ده انت عليا يا حبي، إبراهيم. ده انت عوضتني عن حنان امي. امك يا ابراهيم. امال ايه؟ امك يا ابراهيم. صدقني بالله من ساعه يعني هقول لك ايه، انا لما بشوفك كده بطمئن، بيحصل لي يعني بتحرك المشاعر والاحاسيس من جوه، بتحركي كل حاجه في قلبي الصراحه. يعني عينيك دي ولا شفاتيرك ولا خفتني يا ابراهيم. يعني يا ابراهيم انت دخلت في حته غلط خالص يا ابراهيم. لا والله ما اقدرش استغنى عنك. على العموم والله ما تزعلي مني، ما تزعليش مني يا حبيبتي. يا ابراهيم قلت لك متوضيه يا جدع، انت قلت لك متوضيه. انت الصراحه بحبك وما اقدرش استغنى عنك، وما يهمنيش اخويا ولا يهمني ولا اخويا يا ابراهيم. انت واقفه كده ليه؟ قاعد بيمسك ايدي يا سيد. سيد اعمل اللي تعمله، انا مسامح. حبيب قلبي يا سيد. مسك ايدي يا سيد وقعد يحسس لي يا سيد، ولا بتحركي مشاعري يا سيد؟ والله ما حصل، ده هي اللي حركت مشاعري مش انا اللي محرك مشاعري. ابراهيم. نعم يا سيد. انا مش قلت لك 100 مره ابعد عن الشر وغني له؟ والله يا ابن الحلال ما اعرف انها بتاعتك، انا لو اعرف انها بتاعتك هسيبها لك. تعرف ان المثل ده غيروه مخصوص؟ بقوا يقولوا لك ابعد عن السيد وغني له. حاضر يا سيد. تبعد عن ايه؟ عن السيد وغني له. ايوه، لحسن السيد لو طلع في شر ايه اللي يحصل؟ سيد لو سبته شباب البلد كلها هتمسك ايدي يا سيد. لا محدش هيقدر، ما تقلقيش، عشان ابراهيم مات